فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الواد الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني الله رب العالمين وأن ألقي عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جنات ولا مدبر ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. وأخي هارون وصى مني لسانا فأرسل أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد أرضك بأهلك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما من المؤمنين. قال سنشد أرضك بأهلك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما المؤمنون. فلما جاء موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفتر وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى رب أعلم من جاء بالهدى من عندي من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الدين فاجعل لي صرحا لعلي أتبع إلى إله موسى قال إني لا تزل الكاذبين. واستكبر هو والجنود في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذنا الجنود فنبذنا في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلنا عبرة يدعون إلى النار يوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين ولكن أنشأنا قرونا فتطال عليهم الأمور. وما كنت ثانيا في أهل مدينة تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا